السلام عليكم، azul fellawen. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien, que راكم ملاح مع رمضان هذايا. صحة عيدكم إذا ما كفانيش الوقت ندير لكم une vidéo donc d'avance. J'espère que tout le monde va bien, que جوزتوا رمضان مليح وراكم بصحة جيدة. Je tiens à remercier les abonnés. رانا لحقنا le chiffre sur notre chaîne de 10 000 abonnés. Donc ça fait plaisir au bout d'un an et quelques mois d'activité, de vidéos. Ça fait vraiment plaisir. كاين ناس عندهم أكثر مدة أكثر وما لحقوش le chiffre هذا. Donc c'est vraiment honorifique pour moi. و ça me donne une très grande satisfaction et merci pour votre confiance. Le sujet تاع اليوم نهضروا على l'industrie des véhicules، يعني l'industrie en général، نعاودوا نوليو l'industrie و les véhicules industriels ونعاودوا نقصروا vite fait على l'automobile و l'avenir de l'automobile، quoique درت لكم d'autres vidéos وين قصرنا على ال sujet هذايا. قبل ما نولي نعاود نولي القضيه تاع القنصل، قلت لكم Algeria Made ما يطلقش parce que je suis désolé de constater que الدبلوماسيه تاعنا مازال silence radio. Je précise, il y a toutes sortes de spéculations، كاين même des abonnés قالوا لي باللي c'est en cours والاخر طلب السماح. ما كان rien d'officiel، y a rien d'officiel. ما يخفاش عليكم، الدبلوماسيه هي l'officialisation des déclarations. الدبلوماسيه ما كاش تطراش، ما كاش سب، ما كاش طياح، ما كاش des spéculations، c'est-à-dire c'est des positions fermes et fixées et tout est officiel. La diplomatie déclare, la diplomatie dit, la diplomatie représente يا جماعه، d'accord؟ Donc انا نتاسف، je suis désolé au jour d'aujourd'hui. اليوم ça fait plus d'une semaine صارت الحادثه هذه و silence radio de la part de nos autorités. Ça marche. شفت في التاريخ، j'ai regardé في التاريخ تاع الدبلوماسيه. قبل ما نولي النقطه هذه، juste un petit point à éclaircir، un petit point très très grand à éclaircir. الناس، كاين ناس كتبوا لي وكاين جزائريين داروا des vidéos، des youtubeurs algériens، قال لك oui، il a dit non، faut pas se précipiter، la politique ça se passe pas comme ça، il va y avoir des choses ومنها. يا جماعه ما تخلطوش ال politique والدبلوماسيه. يا جماعه ما تخلطوش ال politique والدبلوماسيه. La politique، tu l'appliques chez toi. Chaque pays a sa politique، a son modèle politique، وعنده الخيارات السياسيه تاعو، ses choix politiques، il les applique chez lui. À partir du moment où يعني tu pratiques des choses à l'extérieur، ça ne s'appelle plus de la politique، c'est de la diplomatie. يعني كاين بيناتهم فرق شاسع. السياسه تقدر يعني tu la pratiques chez toi، تخرج من وكر دارك، من عكر دارك، c'est دبلوماسيه، c'est un autre domaine. D'accord؟ Donc tu prends les choses avec des pincettes, tu fais attention à ce que tu dis, les déclarations doivent être solennelles, وتكون عندك يعني مبادئ دبلوماسيه. في السياسه في دارك، d'accord؟ صار لها كيما يعني pour différencier les deux choses، ton comportement chez toi، tu es chez toi، tu es maître chez toi، tu commandes chez toi، tu vis comme tu veux. تخرج برا، كيما كانوا يقول لك الناس زمان، قال لك كول واش يعجبك والبس واش يعجب الناس. كي تخرج برا، الدبلوماسيه c'est كيما البس واش يعجب الناس، c'est-à-dire tu te donnes une façade. C'est une façade، elle peut être des fois même contradictoire avec la politique intérieure du pays، ou des fois elle peut être au diapason. كل مره كيفاش. الدبلوماسيه تتبدل، السياسه الداخليه والسياسه تاعك ما تتبدلش، d'accord؟ Est-ce que فهمتوا النقطه تاعي؟ الناس ي mélangent، قال لك oui، dans la politique faut être patient. Non، dans la diplomatie y a pas de patience. La diplomatie عندك مبادئ ومواقف qui te représentent à l'étranger، c'est-à-dire les autres chancelleries يعرفوك قبل ما يعطي ورقه الاعتماد للدبلوماسي هذاك، يقولوا روح تخدم في الجزائر، يعطي له un module، قلت لكم، يقراه ديك البلاد. قال attention، قال attention، الجزائريين غاشي مقود، ترى عندهم، tu fais des déclarations similaires كيما القنصل الشكوبيستاني عندنا، il y a des répercussions، attention. Le principe de la diplomatie algérienne، c'est la réciprocité. تغلط عندهم، ils te rendent la même chose، attention. الجزائر تغلط، le ministre des Affaires étrangères te le fera payer aussitôt، c'est-à-dire يولوا يعرفوا كيفاش راك داير. صار لها كيما انسان، نتايا دوكا انسان. تقدر انسان تتجاهله، ما تعرفوش برا، تشوفه يمشي هكذايا، دار هدا ماشي مليحه، تروح عنده تحب تتحاكم معاه، c'est possible تطيح مع واحد يدير كاراتي، واحد مسلح، واحد مهبول، واحد gentil، بالك يقول لك اسمح لي خويا، بالك يجبد لك سلاح، بالك يسبك، بالك يضربك بموس. بصح انسان اللي تعرفه، اللي قريت عليه، قبل ما تروح لهذيك الدار، tu toques à cette maison pour lui dire: حبيبنا، arrête de faire ci ولا de faire ça ولا arrête de mettre la musique à fond ولا arrête de jeter tes poubelles n'importe quoi. تكون تعرف وليد حومتك، على بالك la réaction تاعو. كاين ناس تطبطب عنده في الدار، غير tu toques à la maison pour lui réclamer quelque chose، يخرج لك بالزويجه، يخرج لك بالمكحله من يتيري عليك. Donc l'Algérie se doit, et l'Algérie à travers notre histoire، من الاستقلال يومنا هذا كانت عندنا دبلوماسيه fixe، c'est-à-dire الجزائريين على بالهم كيفاش دايرين، على بالو بلي un diplomate في الجزائر عندك حوايج ما تقدرش ديرهم، حوايج ما تقدرش ديرهم. صراو لنا حنايا في التاريخ تاعنا des diplomates فاتوا الحدود تاعهم، راحوا ل certaines régions démarcher les gens وحبوا يجيبوا لنا مناهج ومنا تحاوزوا. صرات déjà، صرات، ça s'appelle des cas d'école يقراو عليهم دبلوماسي. قال attention، الجزائر ما تقدرش دير هادشي. حنايا malheureusement، يعني à mon avis و c'est sûr، يعني les images ou les événements parlent de eux-mêmes، هنايا الدبلوماسيه الجزائريه، la règle de réciprocité والصرامه حبست في وقت زروال. خلاص، جا بوتفليقه، واش صرا في وقت بوتفليقه؟ واش صرا؟ واش صرا؟ شفاو شفاو، انا نعاود نهضر، يعني احداث هذه ماشي جبتهم من راسي. الاعلام هبط، دخلوا لنا الوكر العكر القنصليه، وتسلق الجدار تاع القنصليه وجبد الاعلام وهبطوا، alors que dans l'usage diplomatique, tu es sur le sol national, le personnel الداخل القنصل والجماعه اللي مسكلفه بالحمايه تاع القنصل يجبدوا السلاح يتيريو عليه. هذا l'usage. Et j'invite كاش Algérien حب يسيي، ادخل sauter تشوف الصور في l'ambassade تاع فرنسا ولا l'ambassade تاع كندا ولا l'ambassade تاع الامريكان، وتشوف اذا خرجت، tu vas sortir un pied devant et la tête en arrière. اذا حاب تسيي سيي، وما كان حتى بلاد في العالم تعطيك الحق تقول لك oui. C'est من les usages diplomatiques. Tu rentres dans un consulat ولا dans une ambassade، راك في البلاد هذيك، تدخل تتعدى وما جيتش من ال poste de garde، يتيريو عليك. C'est l'usage, d'accord? C'est un sacro-saint. ما تدخلش. المراركة طلعوا الفوق، تسلق، هبط الاعلام، هبط الاعلام، il a fait descendre le drapeau. C'est une symbolique extrêmement forte. لو كان جزائري يديرها في الكازيرنا ولا جزائري في بلادو يطلع في ال collège ولا في ال lycée ينحي الاعلام يهبطو، il sera sanctionné sévèrement, d'accord? حنا صرا الشيء هذايا في شكوبيستان، بصح dans un territoire algérien، في القنصليه الجزائريه. شوفوا la gravité des choses, vous ne mesurez pas la gravité des choses. هذه message destiné للناس اللي يكتبوا لي oui, mais deuxième تعيين ambassadeur من حزب الاستقلال، عطاو له ورقه الاعتماد والجزائر قبلته، حزب الاستقلال. Pas si longtemps que ça, j'ai fait une publication où les dernières déclarations تاع le responsable تاع حزب الاستقلال dans une conférence de presse، قال لهم لازم نريكوبيرو بشار وتندوف. Ça a toujours été leur doctrine، والجزائر قبلته. On n'était pas obligé نقبلوه، قبلوه في وقت بوتفليقه. الحادثه الثالثه، الرياضيين الجزائريين، هذاك le sportif algérien مسكين اللي لصقوا له affaire ودخلوه عام الحبس، un jeune sportif، بريزاو له حياته في شكوبيستان, d'accord? Délégation sportive, délégation sportive, c'est-à-dire القنصليه اللي استكلفت بهم جاو يديروا ويبارتيسيبيو un événement sportif، واحد فيهم خيروه دخلوا الحبس, d'accord? والرابعه، الرابعه، قنصل ماشي au sein de son consulat, au sein du territoire marocain، خرج من ال territoire marocain، راح l'esplanade هذيك وخطب الشكوبيستانيين، قالوا رانا في بلاد عدوة وانتم عارفين شكاين، avec sa main، رانا كاع Africains du Nord et méditerranéens نعرفوا هذوك les gestes que ça veut dire: n'essayez pas de nous faire des entourloupes, d'accord? C'est pas aux vieux singes que vous allez apprendre la grimace. كاع الجزائريين يفهموكم و le monde arabe و le monde méditerranéen يفهمكم. Ça marche. Donc دار incident diplomatique, incident diplomatique, il a été classé ainsi par la presse internationale ou la presse arabe. حادثة دبلوماسية سموها في الجزيرة و CNBC وما يشبه. قال لك قنصل المروك في الجزائر يحدث حادثة دبلوماسية، سب. الخروج عن الاعراف و les coutumes. حادثه دبلوماسيه, c'est-à-dire t'as tendu le bâton pour le taper. و comment tu le tapes? انا واش طلبت؟ طلبت tu le tapes dans l'usage diplomatique. من حقك، عطاك فرصه لا تعوض في شهر رمضان، عطاك فرصه، عطاك une chance qui ne se représentera jamais. عطالك، قال هاي ها راني خرجت من ال consulat, c'est-à-dire je suis sur le sol algérien ونسبكم في بلادكم، ونسبكم في بلادكم. الاعراف الدبلوماسيه تطلب légalement، وما كان حتى بلا تعطي الحق لشكوبيستان. كاين ناس يقول لك oui, mais nous, la diplomatie, Maroc عنده، ما كان حتى بلاد تقدر توقف مع هذا القنصل تقول لك oui, mais وعلى حاوزتوه, il a rien dit de. عندك preuve filmée اللي شافوها des millions de gens و les télévisions étrangères هضروا عليها, turques, les télévisions arabes, les télévisions قطر, télévision espagnole، العالم باسره يهضر عليها. عطالك chance وراتيتها pour réaffirmer tes principes diplomatiques. La réciprocité وما تجيش تسب هنا وتغلط. On l'a raté. On l'a raté. دار غلطة فادحة. ماشي commun des mortels هذا، ماشي footballeur بحريز ولا مانيش عارف انايا ولا judoka ولا monsieur tout le monde ولا، هذا دبلوماسي، دبلوماسي. La diplomatie يقول لك quand tu vas t'apprêter à aller envers les problèmes، يقول لك حبيبنا doucement, avec diplomatie, c'est-à-dire استعمل les bons mots, les bons gestes. La gestuelle تاعو طاري عليها، كيفاش يستعمل يديه. هذا الانسان هذا مقرينهم في les écoles هذايا، اذا ما قراوهش c'est qu'il y a un problème. سقسيو الناس اللي قرات في l'École nationale d'administration يكونفيرميكم la gestuelle a une importance. كاين بلدان تهضر بيديك, c'est très très mal pris, donc ال diplomate يهبط يديه. كاين بلدان يهضر بيديه parce que la symbolique et le langage du corps a de l'importance. Donc الدبلوماسي يقع خرج برا، على بالو بلي déjà à partir du moment خرج برا راك غلط غلطه. Donc دارها عمدا، دارها عمدا. واش نديرو حنايا؟ عندك une procédure اللي تسميوها في الدبلوماسيه persona non grata. قال عيط للقنصل، عيط لل diplomate تاعهم الكبير, l'ambassadeur، قال ديال l'ambassadeur ادي ta merde، نعطيو له 48 heures pour quitter le sol. Parce que وعلاه؟ Parce que وعلاه؟ Tout simplement قال ها هي la preuve. ما كان لا enquête و vérifier، ما كاش. قال ها هي la preuve. قال احنا عندنا شعب مقود، عندنا شعب مقود, on peut pas te garantir كيف كي نهار يخرج من بال véhicule من ال consulat تاعو واش راح يصرالو derrière. ما نقدروش نغارونتيو sa sécurité. غلط مع الجزائريين، دار فضيحه. قال ديوه عندكم 48 heures, d'accord, on suspend l'activité diplomatique في وهران، جيبوا قنصل واحد اخر. هذه première étape, première étape. هذه من حقنا après un incident diplomatique de déclarer la personne qui a fait l'incident persona non grata. حقك وعندك les preuves, putain de merde، عندك les preuves. C'est-à-dire même يجي يعيط لك واحد اخر يحب يدير وسيط من بلاد X، يقول لك oui حبيبنا ما تقلقش، تقول كيفاش ما نتقلقش؟ ها شوف، ما كاش اللي يقدر كيما يقول لكم il défend l'indéfendable. Il est pas défendable. هذا الانسان هذا لازم يكيت l'Algérie. مازالوا اليومين هذا قاعد. و le plus beau, le plus beau، بوري برويطه déclara، واش déclara؟ قال لهم pas de mouvement. هذاك l'article, il est disponible. قال pas de mouvement diplomatique avant septembre, c'est-à-dire رانا رايحين تبعوا. Donc الناس qui doutent, donc juin, juillet, août, septembre, donc مازال يزيد يقعد 4 شهور في الجزائر. هذه يعني au minimum. Pas ما قالهمش يتبدل، قال لهم pas de mouvement في la diplomatie internationale شكوبيستانيس pendant ال4 شهور اللي جايين، ما كاينش اللي يبوجي. Donc ال Maroc décide persona non grata، ويزيد ديك te fait déclaration بوريطا dans la foulée باش يقول لك باللي il t'envoie un signal، قال dans 4 mois ما كاش اللي يبوجي، ما كان لا تدخل لديه ولا رد ton diplomate ولا. ردوا لهم leur diplomate، ردوا لهم leur diplomate. انا تبعتني نريڨلي problème ولا عندي une fonction sensible نروح نخربها تما يا خويا، je suis persona non grata. ارفد وقلع، بدل الكوادر. كاينين عندهم des diplomates في ال Maroc، جيب diplomate واحد اخر. طلبنا حنا يتبدل، طلبنا افيرتيسمون، انذار، انذار la diplomatie شكوبيستانيز. Parce que tu عطاك l'occasion. قال شوف l'affaire تاع العلام, l'affaire تاع les sportifs, l'affaire تاع منا, قال رانا مجوزين لكم في هاد les 20 dernières années beaucoup d'affaires وهذه c'est la cerise sur le gâteau. قال يا دبلوماسيه شكوبيستانيه تصنعوا روحكم تسقموا روحكم دركاتيك تسقموا روحكم اللهم بارك ما تسقموش روحكم, le prochain incident, rupture des affaires, des relations diplomatiques وتروحوا كاع لديوركم. Rupture, rupture, d'accord. كاين بعض شكوبيستانيين الحيوانات الخيزوستانيين البغال اللي ما قراوش قال لك oui, mais vous, شنقري شنقري حيا في بلادو راهو في بلادو يهضر. انا يا قلت لكم diapositoire هاد الحيوانات الاليفه اللي تهضر sur internet في بلادك هضر واش حبيت سب نريبونديو لك اذا عندنا des arguments. ما عندناش des arguments سب الله يسهل عليك. Ça me fait pas mal au cœur, tu n'es pas chez moi راك تسب. انا je suis chez moi, انت راك derrière le mur وراك تسب وتعاطي الله يسهل عليك هضر واش حبيت. De tout temps, la diplomatie marocaine de l'autre côté du mur, c'est-à-dire في شكوبيستان يكمل diplomatie marocaine المهنه تاعو المهمه تاعو الجزائر يدخل المروك يبدا يسب. Ça a toujours existé. بصح في المروك la presse تسب كيما يقول لكم les représentants تاع المخزن يسبوا الناس تسب les youtubeurs يسب, pas de problème. وحنا كيف كيف شنقريحه يسب وبوريطه يسب في بلادو. بصح à partir du moment عندك ورقه اعتماد, tu fais partie d'une délégation diplomatique وعندك l'immunité diplomatique و tu représentes ton pays تدخل للبلاد هذيك, ferme ta gueule. هذه اللي ما فهمتوهاش يا حيوانات اللي ماشي قاريين. و j'ai compris وعلاه ما عندكمش كيما يقول لكم une école d'administration في بلادكم parce que ما تعرفوش. هذه c'est une preuve plus que vivante. يخصكم en urgence ديروا une école de كيما يقول لكم d'administration تاع الدبلوماسيه في بلادكم راكم كارثه. قال لك oui, mais محرز محرز il représente rien. محرز محرز c'est un joueur de football يخرج له ثلاث ما كاينش اللي يهضر عليه ينساوه كيما نسينا ماجر كيما نسينا بلومي كيما نسينا les grands joueurs. محرز il représente نفسه راه في فرنسا بلادو فرنسا, il est français de nationalité. اهضر نقدر انايا بلادي 20 نسب انا نهضر تسالني بصح demain tu me colles une étiquette de diplomate ترفدني تقول لي تروح المروك عندك une mission راك مكلف بمهمه, je ferme ma gueule, sinon ما نقبلش نقول يا خويا انا بلاد عدوه هاديه هادو اعداء ما نحبهمش ما نروحش عندهم ما نروحش عندهم. Un diplomate peut refuser une mission. صرات صرات قال انا هادوما je suis trop à fleur de peau راني خايف نروح يا يقول للشاف تاعو نروح de l'autre côté وندير زبله ولا نغلط ولا قال اسمح لي mais non ما فيهاش ما ترحم بابك بعثني لابيجان ولا بعثني وين تحب للطوغو ولا وين تحب ما تبعثنيش الجزائر. اعداء هادوما اعداء هادوما. قلت لك même انا ما استعملتش le terme عدو قلت لكم on est des rivaux, c'est chaud entre nous. عندنا des dossiers chauds. بصح le mot عدو, le mot عدو كي تهضر un ennemi, ça veut dire هذاك الانسان capable دير له n'importe quoi, capable تدخل معاه في حرب تقتلو capable دير له شحال. يا شكوبيستانيين ما تقولوليش oui, un diplomate, ce n'est pas le commun des mortels. يمثل المخزن يمثل ميمي سيس, c'est son représentant. يمثلو la gestuelle في الهضره في الاعراف في البروتوكول في كل حاجه. محمد السادس رفدوه حطوه في وهران يعني ce que déclare هذاك diplomate, c'est comme si que محمد السادس l'a déclaré, mais محمد السادس في بلادو déclaré الله يسهل عليه دار déjà des déclarations, des insinuations, le pays de l'Est, nos voisins de l'Est. وهضر ما حابيش voisins de l'Est nous bloquent. بصح يهضر من حقك يا دين الله راك في بلادك هضروا هضروا في بلادكم هضر هضر. كاين déjà يقول pourquoi tu parles du نهضر مانيش diplomatie. Je ne suis pas un diplomate, j'ai le droit de parler, de m'exprimer comme je veux, je suis libre. حر. ما تخلطوش يا جماعه. والجزائريين حبابنا sur la chaîne كاين جزائريين راهم يسيو ويجوستيفيو l'injustifiable, alors que je suis persuadé نعرفهم, je suis algérien comme vous, بلي au fond d'eux ركبهم le doute و de deux راهم يغليو. قال لك oui, faut patienter après رمضان. Y a pas de patienter après رمضان. انا شهر رمضان نتفادى المشاكل نتفادى المشاكل, j'évite les problèmes. هذا قالها en plein رمضان يعني يحوس على les problèmes. راك في شهر رمضان تجي تضربني تحب تضربني ولا تبزقني ولا تسبني في شهر رمضان. Je suis algérien, vous êtes des Algériens, vous connaissez notre réaction. حنا ما نحوسوش على المشاكل. بصح tu te mets en face de moi, tu veux me taper, نضربك رمضان ولا ماشي رمضان. الدفاع على النفس ماشي مكتوب في القران parce que رمضان ما تضربش. مكتوب في القران في رمضان ما تشارشيش ما تحوسش, évitez là où c'est chaud, évite d'y aller, ne parle pas beaucoup, حوايج من هذا القبيل. بصح تجي تخلط فيا رمضان ماشي رمضان نعطيك. كاين غزوات صراو في رمضان، كاين معارك المسلمين خاضوهم بلا رمضان. رمضان ما تضاربش ما تدافعش على روحك. رمضان ماشي رمضان، العيد ماشي العيد. Quand tu es confronté à certains problèmes, le timing est le même. كاين غزوات داروهم المسلمين في ليله 27 او يعني même عندكم تناقض. Oui, رمضان ماشي غير رمضان دوك ضربني, je te tends l'autre joue, نقول لك زيد ضربني ومن بعد نقصرو مور العيد. لا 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 لا، هذه ماشي vengeance، ماشي درت لي هدا بعد قال la vengeance, c'est un plat qui se mange froid. La diplomatie تنحي كاع هاد les principes هادوما. هاد الشيء هذا استعملوه مع برا في الزنقه، استعملوه في السياسه الجزائريه. الدبلوماسيه عندها اعراف، عندها un livret أعراف, c'est-à-dire toute gestuelle. Un diplomate, il fait très attention à ce qu'il déclare, il fait très attention وين يعرضوه, il fait très attention quand il organise des soirées, il fait très attention. قلت لكم même la gestuelle تاعو من بلاد لبلاد. كاين بلدان كيما مثلا تروح l'Angleterre, un diplomate يهضر بيديه, c'est perçu comme une agression. كاين بلدان ما تجوزش، الروس كيف كيف، ما تهضرش بيديك. تروماركي ولا diplomate يهضر بيديه هكذا. كاين بلدان لازم تهضر بيديك, le langage du corps, d'accord. كاين بلدان لازم تستعمل l'humour، يحبوا الشعب هذاك يحب l'humour. كاين بلدان non, l'humour est proscrit. ما تقدرش دبلوماسيه تهضر واش تحب، ما تقدرش. ما تدخلوهاليش في راسي وتجو oui وحنايا on va voir, je fais confiance. Je sais pas que je fais, c'est pas une question de confiance. عطاولك l'occasion. انت انسان دوكا راكبك منه الشماخ، راكبك منه، عطاك l'occasion باش تعبط juste un bouton وما كاش اللي يوقف معاه في الحومه. L'occasion كمل معاه parce que على بالك باللي il reviendra à la charge, il reviendra à la charge. المروك يعاود il revient à la charge tous les 5 6 ans. عندهم مشكل دبلوماسي صح. On est observé يا جماعه، خافوا ربي، رانا محسوسين، الناس راهم يعسوا فيك. الدبلوماسيه تاعك هذيك la règle de réciprocité كانوا يعرفوها les Européens كاع، يعرف كاع الافارقه يعرفوها. قال الجزائر réciprocité, tu imposes visa يغلق لك من تغلق حدود يمبوزي لك visa. La réciprocité, il te fait ce que tu lui fais. La diplomatie algérienne كما يقول لكم dans la pratique تاعها من الاستقلال يومنا, tu fais quelque chose à l'Algérie, l'Algérie te le rend. وعلاه ما روندو؟ هذا هو السؤال اللي نطرح فيه هنايا. وعلاه زروال غلقوا له imposé visa غلق الحداده؟ Parce que y avait pas de visa. لو كان كاين فيزا لو كان imposa غير الفيزا، imposa الفيزا غلق الحداده. Il a appliqué les principes algériens et le principe surtout de réciprocité. هذا جا سبك برا ماشي لداخل. عباكم لو كان الداخل, c'est une autre tournure, une autre tournure. يقول لك من حقه راه في القنصليه يهضر مع الجاليه تاعو واش يحب. خرج برا في l'esplanade هذيك الناس اللي تعرف وسب. والوهرنا واش داروا؟ حبابنا واش داروا؟ يعرضوا فيهم العشاء alors que aucun شكوبيستاني كان قاعد. كانوا y avait une centaine de personnes apparemment aux alentours وجاو تقدموا منه واحد 15 20 personnes. ما كان واحد فيهم في الفيديو هذيك qui a duré plusieurs minutes قال له يا قنصل واش راك تهضر؟ هادو خاوتنا عندنا عند الشيطان، اتقي الله في شهر رمضان هذايا. ما كاش اللي يهضر معاه، ما كاش اللي ما تقدروش تقولوا لي خاوه خاوه. انا نهضر مع انا يجي قنصل يسب بلاد amie، قنصل يكون في ال consulat تاع الجزائر يسب بلاد amie, un pays ami، يقول لي مش عارف انا فلانين هذوك خماج ولا بالك وكذا، نردلو. قنصل هذا ربي، استغفر الله يا ربي، رسول. نردلو نقولوا واش كتهضر؟ نقولوا هادو اصدقائنا واش بيك عاونونا ولا هادو حبابنا ولا جيراننا ولا je sais pas. كيفاش تهضر هاد الهضره هذيك؟ ما كاش فيهم اللي هضر معاه. و dans la foulée تشوف جزائريين يعرضوا فيهم العشاء. ديوثين هادوما، هادو ديوثين. انت ديوث نتايا، انت ديوث تقبل الرخص. لو كان واحد فيهم نطق قال يا سي القنصل عند الشيطان، غير الكلمه هذيك، غير الكلمه, un pansement se mettra sur la plaie. Un pansement se mettra sur la plaie et les gens, qu'est-ce qu'ils se disent? Ils disent effectivement, شوف, on avait mis tout le monde dans le même sac. بصح كاين اللي تجرؤوا, كاين رجال اللي هضروا مع les diplomates اللي مثل محمد السادس, قال على الشيطان هذو حبابنا وخاوتنا مرافديننا, on est chez eux. ما كاش اللي هضرها وانتم تعرضوا فيهم وفرحانين توري روحك في التلفزيون. يا رخيص, يا مرخص, يا مرخص. ما كاش اللي راح بالدعلام, رفد اعلام وراح وقف قدام القنصليه. اهانه internationale. هضروا على قسامكم, على بالكم منين؟ من la Chine حتى l'Amérique du Nord هضروا على l'incident هذايا. Les presses internationales كاع هضروا عليه, la presse anglo-saxonne, CBS وهضرت عليه. بهدلتونا international. تعرفوا bla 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 bla, ونهار اللي توصل الصح وقف في اعلام. يجيك policier قال حبيبنا واش راك واقف؟ راني واقف, قال سبنا منا نوقف نحتج هنايا. اضعف الايمان. ربي يحاسبك على واش تهدر وربي يحاسبك على واش ما تهدرش. قال لك اضعف الايمان يغير الظلم بلسانه. بلسانه ما قدرتش, غيروا بالفيديو كيما راني ندير. ما قدرت دير publication, ما قدرتش دير une phrase في فيسبوك, بلسانه. الظلم, دافع على بلادك وحقوقك, دافع على ta كيما يقول لكم ton intimité في بلادك, au sein de ton pays. Comportement تاعي انا هنايا عند الناس وفي بلادي ماشي كيف كيف. بلادي عندي على من نحشم وندافع, هنايا c'est autre chose. Ça marche. Donc ne justifiez pas l'injustifiable. الله يجازيكم. وشهر رمضان وبعد العيد مور او جيت تسبني بزاف راني طيحني, نقول لك bon écoute, ما نهضرش معاك شهر رمضان, نقصروا من بعد. او ça se fait pas comme ça, on est observé. قلت لكم donc هذيك المالي, غدوه المالي, غدوه واسمها بنغلاديش, بلدان ضعيفه يتجرأ كيف كيف. القنصل يجي يدير لك déclaration تولي cas d'école. تقول له انت ايه, اسمع, pourquoi tu dis ça? يقول لك انا j'ai rien dit de plus grave que ce qu'a dit le consul marocain chez vous, وما درتو له والو, علاه تحقرني؟ تما الدبلوماسيه العالميه ما توقفش معاك. Elle va dire non, deux sons de cloche, هذا تشحطو وهذا ما دير له والو. الدبلوماسيه لازم لها une ligne de conduite تتماشي مع التوازي مع السياسه, ما يتلاقاوش, mais ils marchent en parallèle. الدبلوماسيه c'est une ligne droite, ما فيهاش inclusion, ما فيهاش comment vous dire, قال à un moment donné لا نبدلو بعد نعاودو نوليو nos principes. Non, الدبلوماسيه c'est des principes وفيها des traditions, فيها protocole spécifique ليك au sein de ton pays. حنا كاين حوايج ما تقدرش تهضرهم في الجزائر اللي تقدر باك تهضرهم في تونس, كاين حوايج تقدر ديرهم في الجزائر ما تقدرش ديرهم في تونس. كل بلاد, حنا عندنا ما تقدرش تجي تسبنا في الجزائر ونسكتو ونقعدو stoïques, ce n'est pas possible. انا je suis algérien, je suis algérien, d'accord? Donc ne justifiez pas, ترحم باباكم, surtout les abonnés تاعي حبابي, ما تجوستيفيوش. تقول لي oui mais il va, y a pas de mais il va, c'est طب طب الحديد سخون. عطاك l'occasion اعطيه, هذا ما كان. بدل قنصل, هذا قنصل c'est un tire-bouchon. بدل قنصل, قال المخزن يبس راسو, قال ما بدل قنصل, ما دير منه ما بدل راسو. Tu passes à l'étape suivante, tu passes à l'étape suivante. قال طلع التصعيد, قال نبداك من تحت, ما قادرتش روحك, ما قادرتنيش, ما احترمتنيش, نطلع تصعيد. ما زدت احترمتني, التصعيد. ما قلت لكمش راحوا ديروا نضربوهم ب les missiles ولا التصعيد. قال ها نبداو من تحت ب la base. قال اولا تبدل القنصل تاعك, نجوزو رمضان هذا وبعد نقصرو, بعد عندي je vais te reconvoquer, j'ai des choses à te dire. هادو عواشر رمضان نخليك تصوم, بصح au premier lieu تبدل القنصل. القنصل هذا ربي هذايا صايم, دوك ما يحكم الطياره ويدير les valises تاعو حيموت. Ne justifiez pas l'injustifiable. D'accord? Ne justifiez pas l'injustifiable. Ça marche. لازم الجزائر تولي تخوف. لازم الجزائر كما كانت في وقت بومدين حتى الوقت زروال تخوف. قال هاد الغاشي مرنك تروح عندهم, tu ne fais pas ce que tu veux. Donc on a ouvert la porte دوك الناس يقول لك عباكم الدبلوماسيه observe, الدبلوماسيه enregistre. قلت لكم تخدم مع المخابرات وتخدم مع ال renseignement. كانوا يصوروا, قال شوف جا خرج برا سبهم تما en plein confinement, c'est-à-dire الغاشي قليل, خرج برا سب هضر واش حب وعاود دخل consulat, y a aucune répercussion. Donc écoute, حنا الجزائريين on peut les taquiner un peu plus parce que عندنا un cas. لو كان يقولوا لنا هذه c'est une première, نجبدوا لهم, قال لا, c'est pas une première, المروك سبكم en 2020 وما هضرتوش, وعلاه انا تحقرني انايا؟ La diplomatie, comme ça que ça marche. C'est comme ça que ça marche. Des cas d'école, des exemples. والناس قال لك diplomatie, c'est de la politique. C'est pas de la politique, ça n'a rien à voir. هذه ال message destiné les youtubeurs algériens. واش تعرف politique, السياسه الجزائريه انساها كاع. دبلوماسيه, c'est عالم واحد اخر, c'est un autre domaine. D'accord? هاد الفيديو déjà كنت راح نهضر على الصناعه, راهي طولت بزاف, donc نقول لكم صحه فطوركم وصحه صيامكم. اذا لقانا الله, je vais vous faire la vidéo هذيك على l'industrie dans le sillage هذه dans la suite. اذا لقانا ربي لقانا ربي, ما لقاناش نقول لكم صحه عيدكم وصحه عواشركم. J'espère que notre diplomatie va bouger. J'espère. رانا بداو ينارڨيو فينا, ils sont en train de nous narguer. Le dernier article اللي يحوسوا عليه Maroc, vous tapez actualité, قال لك le Maroc est l'avenir de l'Algérie. ويعاودوا يوليو على l'affaire تاع الدبلوماسي, le diplomate. Pendant les 6 jours هذوما, tous les jours, 3 4 articles, 3 4 articles. Les youtubeurs يسبوا, les messages اللي شفتوهم في la dernière publication, دخلوا عندنا, دخلوا يسبونا, قالوا لنا ها درنا درنا, واش درتوا؟ Vous parlez blablabla, après vous rentrez dans votre niche. Donc c'est-à-dire الدبلوماسيه تاعنا مقوده, دارت هدا مقوده qui va se répercuter sur الشلاغم تاع كاع الجزائريين. Non, je suis pas d'accord. ما رانيش d'accord. ما تقولوليش oui ما فيهاش, y a pas, je ne suis pas d'accord. لو كان جا الموسطاش عايش تريڨلات l'affaire 24 heures, يصبحش, والله ما يصبحها, والله ما يصبحها. Donc انا يركبني الشك, يركبني الشك في الوطنيه تاع الممثلين تاعكم, يركبني الشك effectivement, وعطيتو les preuves انا بلي يركبني الشك. Donc نزيد ن patienter شويه, نزيد, راني à la limite de la patience, نزيد نصبر شويه. اذا ما كان والو, tout va être confirmé, يعني je vais confirmer كاع واش كنت الشك اللي كان راكبني راح ن confirmer effectivement بلي هادو ما يصلحوا لوالو, ما يصلحوا لوالو, c'est-à-dire حبر على ورق. D'accord خاوتنا, كما يقول لكم الريح في الشبك, والسلام عليكم.